شوربة البطاطا والبورو كريميه بدون كريمه. شوفوا القوام ديالها، هاد المذاق يا سلام بمقادير اقتصادية. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم واحد الشوربة سهلة اقتصادية، مكونات بسيطة وكتجي زوينة. فايت ليا شاركتها معكم بطريقة اخرى، دابا زدت عليها اضافات اخرين. كتحتاجوا فيها هنا واحد الملعقه ديال الزبدة، الزبدة تكون مزيانه يعني حيوانية. بسم الله، غنزيدو عليها شوية ديال الزيت بلديه، كل واحد يبغى يدير زيت مائدة يديرها. نقول لكم المقادير في نفس الوقت. كنحضر هنايا عندي واحد جوج بروات غنقطعها غير عشوائية، نديرهم يتقلاو شوية. هنا عندي واحد شوية ديال الدجاج، اي طرف ديال الدجاج اللي بغيتو، يا الصدر مقطع يا اي حاجة عندكم. غنديرو حتى يطيب وغادي نحيدو ونفتو. وهنا عندي بطاطا، هاد 4 ديال البطاطات حتى هما غادي نقطعهم. على مكعبات، خليوه في البوله حتى يتشحر هو والدجاج، عاد نزيدو عليه البطاطا. شوربة ساهله دغيا كتوجد، ما كتاخذش منا وقت. اللي بغى يخلط البصله مع البورو ممكن حتى هي كتطيب، خصوص البصله الخضاريه دابا كاينه موجودة، تعطي مذاق زوين. دابا غنديرو شوية ديال المليحه وشوية ديال الابزار، الملحة كتبقى على حساب الذوق. غنخليها تقلى شوية ومن بعد غنروي، ندير الماء يكون غليان. بعد ما تقلات الخضرة ديالنا دابا غادي نزيد واحد جوج مثلثات، اللي عنده جوج كريم يزيدو، انا ما عنديش، درت غير جوج مثلثات وغندير الماء يكون غليان. طيب بسم الله. صافي غنسد عليها نخليها تطيب ومن بعد نتلاقاو باش نكملوا الوصفة ديالنا. بعد ما طابت الشوربة ديالنا، الخضار طابو، طاطا والدجاج، انا حيدت دابا هنايا الدجاج فتتو، وغادي نطحن دابا الخضار وغنتلاقاو باش نكملوا الوصفة. بعد ما طحنا الخضار ديالنا دابا غنزيد عليهم واحد خيسوه اولا جزرة محكوكه، وغنزيد هذاك الدجاج الفتت اللي طاب فتتو، نخليها طيب واحد 10 دقائق تقريبا بما طاب هذاك الجزر. اللي بغى يزيد عليها واحد رشيشه او حكه ديال الكوزه راه كتجي فيها زوينة. انا غادي نخليها طيب وندوز باش نقلي معكم هذاك السيجار اللي كنت وجدت معكم ديك المرة. غنخلي الفيديو غنخليه في صندوق الوصف، السيجار اللي درتو في المجمد هو اللي غنرافقو مع هاد الشوربة. بعد ما طيبنا الشوربة ديالنا دابا غادي نرافقها بهذاك السيجار اللي كنت صايبت معكم شحال هذا، ها هو جبدته من المجمد، هذا رمية هذه سخونة. مباشرة من المجمد للزيت. الزيت كتكون سخونة، كنبقاو نقلبو فيه حتى يتحمر باش ما يطرطقش لينا. نبقاو نقلبو فيهم حتى كيتحمروا من كاع الجوانب. الزويه اللي خداو هادشي. غناخد ثاني اخرين، ما نعمروش المقله بزاف. خليهم غير يشدوا شوية راسهم صافي، وكنقلبوهم. وهاد الاخرين حتى هما غنحيدهم. شوفوا اللون اللي كياخذوا، يتحمروا. اللي طيبت معكم في الفران صحيين، ولكن ما كيجيوش في الوية بحال ما هاد المقليين. راه طبيعة الحال كيجيو احسن في اللذة وفي اللون. بعد ما طابت الشوربة ديالنا تجي بحال ما هكا كريميه. انا زينتها غير بواحد الوريقات ديال القزبر، كل واحد يزين باش ما بغا. بغيتو ديروا فيها الجبن، بغيتو جبن محكوك، كل واحد يدير باش ما بغيتو تزينو. والسيجار اللي كنت شاركت معكم راه كيجي مقرمش، كيجي زوين. شوفوا كيفاش كيجي. وكنتمنى تجربوها، راه كتجي ساهله ومقادير ماشي بزاف، اقتصادية ومذاق راه زوين بزاف، والصحة والراحة.